اريد اصعد على العالي وعاين على اللي قام وطيلع خاين، منين اصعد على العالي وشلون اصعد على العالي. طبعا جمهور فنان شاب علي حميد يرحب بكم على الفيسبوك وعلى اليوتيوب، يقول لكم كل عام وانتم بخير، ان شاء الله رمضان كريم عليكم فرح وسعادة حبيب قلبي على كل العراقيين وعلى كل الشعب العراقي. علي طبعا هاي شيء دردشة بسيطة، اليوتيوب والفيسبوك جماعتك يحبوك وحابين شنو علي حميد غير الكاميرات والاضاءة والتيك طبعا. شو تقول لجمهورك اللي يحبك؟ اقول لهم ان شاء الله الفرحة دائمة عليكم يا رب، وان شاء الله نقدم لكم الاحسن والاحسن. ان شاء ان شاء الله. الله تشوفون اعمالنا الجديدة. طبعا انتظروا علي حميد، عنده اعمال حلوة تنزل قريبا واشياء يعني حصرية، تلفزيون شباب TV حتكون شيء يعني مرتب وغير. فشو تقول اخر كلمة جمهورك يشوفك على نقول لهم ان شاء الله شوفوا جديدنا وان شاء الله نرضيهم وان شاء الله خير. زين ختام وياك علي ما اخلي شيء. خلينا نشوف. انا احكي بس ما حشي، انا حشي ترى من اطلع. لبست عبايتها ومشت راحت لابوها واشتكت، عذبوني ولد المنطقة موتوني ولد المنطقة، شوف لنا حل يا ابويا وخلي نشيل من نارة، خلي نشيل من نارة، شوف لنا حل يا ابويا خلي نشيل من نارة، خلي نشيل من نارة. طبعا جمهورنا راح يشيل اليوم لان صوته روعه، فراح يشيل في لقاء قادم ان شاء الله قريبا. انتظرونا انا وعلي.